اذا رجعنا لكم مشاهدينا الكرام بعد هذا الفاصل القصير. محفوظ، في المباراة ديال بن حمد لعبتوا بثلاث ولاد، وقعت الواقعه، يعني كانت الضربه، كان المشاكل. صرتي نتايا، من بعد مشيتوا للمباراة ديال بن حمد، شنو وقع تما؟ لا، كان الوقيته ديال مشينا للسطات، لعبنا ال demi-finale برشيد، لعبنا لعبتوا معاهم. بالرشيد، عاد لعبنا عندهم هما في ثلاث الاولاد. لا، اتحاد من ديك الساعة سينينا، دابا سالت الفترة ديال النهضه، سينينا ديك الساعه، ولات نصر العبوبي. اول مقابله نصر العبوبي هي كذلك. ما فهمناش. لا. انا باقي كنهضروا في المقابله. لا، الدوري الاقليمي قلت لك. الاقليمي سال عند في برشيد. في برشيد. برشيد. الفرقة ب1-0. واحد، خصنا ب1-0، وهذا هو اللي قلت لك. صافي، من بعد من بعد غادي تلعبوا في القسم الشرفي، غتلعبوا باسم الفريق النصر. نصر العبوبي. النصر العبوبي. في 2000. لعبتوا 2000. هنايا في داخل اول الدار أو لا، اول مقابله لعبنا هنايا. لعبتوا مع هنا. لعبنا مع فريق بن حمد، اتحاد بن حمد. لعبتوا مع فريق تاع اتحاد بن حمد، وكذيك الساعة اتحاد بن حمد. عنده تاريخ. عنده تاريخ كبير. فرقه اتحاد بن حمد راه باقا دابا، راه ماشي راه من بكري. اقسام الهواة. وراه حاليا راه كتصارع على الصعود حاليا دابا في هاد القسم، في هاد الفترة دابا. دوزت هي تبارك الله، عندها تاريخ كبير في الرجاء العبوبي. هو اتحاد بن حمد هو هذا. هما كانوا كيعرفوا بعد التخبطات. اي، راه لابد راه. ولكن كانت عندهم، هما كانوا بقاو مستمرين يعني. هذا هو اللي كاين. هو الفرق بيننا وبين الفرق اللي دازت، لا نهضة القارة، لا يعقوب المنصور، لا ديال سميتو. المنصوريه. المنصوريه، حسنيه خريبكه. هي حاليا راه كتنافس هي. هذو كلهم لعبوا معنا في هذاك القسم. كلهم هذاك العام. لعبوا معنا. كلهم. خريبكة. معاهم ربحنا فاش الاخر. لا، ماشي هذيك، لا، ماشي هذيك الاولى، حسين خريبكه راه حتى هي في اقسام الهواة، وقيلا في première هواة. كان بني خلف حتى هما كلهم، سميتو الشباب المسكيني ديال في قمزه، هما دابا قراهم من الاولين. محفوظ، كان هذاك العام اول عام غادي فيه في 2000. 2000. 2000 لعبتوا ضد اتحاد. اتحاد. لعبتوا اول مقابله. فريق كبير. فريق كبير، كل شيء، ما كاينش اللي مرشح. شدكم شوية الخلعة شوية. كان يلاه الضغط. غادي نتلعبوا. كان الضغط، علاش الضغط؟ اول مرة ما كتلقاش بلاصة خاوية في ال terrain. اول مرة انا من الانطلاقة ديال كره القدم كنشوف هذاك الجمهور، ال terrain كله ما كاينش، درجه هذه ان هي المقابلة الرسميه. الرسمية. المقابلة الرسميه، يعني كيشوف الانسان فهمتي واحد المقابلة اللي كبيرة عليه. بزاف. لا، دابا النصر العبوبي محفوظ راه كان كيلعب، فهمتي؟ دابا هذيك النصر لقى الدراري كما قال لك محفوظ، فاش كيمارس هو في ذيك الاقسام ديال الفرق ديال الاحياء، لقاش محفوظ déjà لعاب، لقاش عبد الرحيم خوه، فهمتي؟ كان اللي شدوا هذوك الدراري الصغار ودخلوهم في ال groupe direct، فهمتي؟ ولات فرقه منسجمه، لعبات déjà دوريات وهذه، يعني ما بقاش ذاك المشكل ديال الانسجام ولا عندك فرقه صحيحه، فهمتي؟ وكان تدريب، كان تدريب. ولكن اسمح لي، باش غادي تقارن انك غتلعب مع فريق اللي déjà انه لعب. متفق معك. بطبيعة الحال. متفق، راه ضروري. ولا بطبيعة الحال، ولا ما غتنعش ديك الليلة، ما يديكش الناس. هما اصلا والله ما هما تنعس. اصلا هما تحلم. اصلا ترى باش كتلبس السوني. كتلبس السوني، كتلعب مقابله. وكتبدا تفيبري، كتبدا هذيك الساعه، والله العظيم. كان هما عندهم عادي جاي زعما. التشكيلة اللي دخلتوا بها؟ كان سميتو في حراسة المرمى كان عز الدين الحبل. حراسة المرمى. كان عز الدين الحبل. ال remplaçant ديالو؟ كان عبد العالي. عبد العالي. النعيم. العلي الناعم. كان رشيد وشي، كان سميتو. 4 4 و5. كنت انا وعبد الرحيم اخ ديالي، كنت عبد الرحيم. يعني كان ديما. كان عبد الرحيم تا هو، يوسف الاخ ديالي ايمن، جناح ايمن، العاقل عبد اللطيف جناح ايسر، عبد اللطيف العاقل. عبد اللطيف جا. ظاهر. ظاهر. arrière droit، arrière gauche. gauche. كان عبد اللطيف على بالي انه كيلعب وسط. لا، مع النصر كانوا كيلعبوا arrière gauche. اجنحة البداية. اما وكان ailier اما هو défenseur اما attaquant gauche، كانوا بجوج، كان يلعبوا بجوج. كان سعيد معزاوي من مقب شاطر، الله يرحمه. الله يرحمه. ديال الوسط. ديال الوسط. كان وشيح رشيد. كان سميتو 7 ولا 11. كان يلعب من ال milieu سعيد، وكان نيش ابراهيم. الرحمة سعيد. لا. ما لعبش premier match. ما لعبش، وكان سميتو. ولكن غير ما لعبش. ما لعب. في banc في banc touche. كان سميتو رضوان. كان نيش ابراهيم، قلت لك تا هو رضوان، لا، ما لعبش ديك. رضوان طوغو. طوغو ما كانش لعب معنا النهار الاول. علاش محمد ما غيلعبش معنا في الماتش الاول؟ الماتش الاول تا هو ما لعبش محمد. محمد غيلعب معنا في خريبكه. خريبكه. هذا غيجي التحق في الفرقة محمد. كان انت كنتي معاهم. كان حنا ملي كان préparation كان كيدينا كنا مع دريس ودريس محلوب، وهذيك الفرقة راه كان دريس محلوب هو الرئيس ديالها. دابا محفوظ الا بيج كان هو الرئيس، هو الاول، الرئيس 2000، هو الرئيس الفريق ديال الاول ديال العام، السنة الاولى، الموسم الاول كان دريس محلوب. كان في رئاسة الفرق دريس محلوب راه عنده لا عنده تاريخ، وكان دعم كان كيغامر مسكين وخرج من المشاكل وداك الشيء. كان كيصبر دريس بزاف صراحة، حكر على المشاكل. كان كيبغي الكره، والمهم هدفه هو الكره، فهمتي؟ الكره خصها تمشي à part المشاكل ديالها وداك الشيء، خاص الكره تبقى تدور في البلاد. هذا هو اللي كاين. هاد المقابلة التشكيلة اللي كمل هي هو كان العام ديالكم شكون؟ سميتو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سميتو يعوذ بالله، شي مراد بالفاروق محفوظ. لا ما لعبش مع محفوظ بالفاروق الماتش الثاني، الماتش الثاني ولا الثالث عاد لعب معنا. سميتو كان احيانا حتى رشيد بعض المرات كان كيلعب avant-centre وكيرجع ال milieu، وهذاك النهار رشيد هو اللي لعب avant-centre حتى ال deuxième mi-temps عاد رجع ال milieu. عزيز ما لعبش، عزيز عزيز الثقل كان لاعب، عزيز milieu، وكان نبيل في ال défenseur اخ ديالو. حتى هو كان سميتو كان عاطف، عاطفي هشام حتى هو من المدبر، كان جدر حتى هو كان في احتياط. كانوا باش تشوف غير وحده وحده. دابا قلت لي التشكيلة الرسمية هي هي الاحتياط شكون كان؟ كان سميتو كان قلت لك العاطفي حتى هو كان في مونتوش، كان جدر، حسناوي مصطفى، حسناوي مصطفى. لا حيت هذه مش الاولى هذه، ولكن كاين بعض العناصر، كاين عناصر كاين حيت كاين شي صور انا ما بقاوش عندي دابا علاش سميتو. كاين هذا كان في المقابلة ديال فاس الدين عبد سميتو عبد العالي نعم هو اللي كان سميتو. الاحتياط شحال من واحد كان في الاحتياط؟ كتعطي 18 لاعب، 18 لاعب ضروري، في 11 وكتبقى 7 في احتياط ضروري. بديتو المقابلة الشوط الاول 0-0 0-0، المقابلة مشدودة، ماشي مشدودة، اتحاد ما متيقينش. وما قابل كان بحال بدرجة ان المدرب كان يقول لهم واش نتوما حتى لهاد الدرجة فرق يلاه بدات داير لكم الحالة، ولكن كانت واحد نفس درجه. حيت علاش كنظن انا باقي عاقل عليها، كان هما كيهضروا بها ال prime عندهم باقي واصل 500 درهم لا ربحونا الماتش، 500 درهم ديك الساعة. شنو الكار هذيك؟ حنا باغيين نربحوا، شنو الكار هذيك؟ عيش بعام، عيش بعام. حنا يلا حنا عندنا الرغبة ديال الربح، ما باغيين حتى prime، ما عندناش مشكل. ما عمرش اللي قال لك في هذيك الفترة خد شي prime كذب عليك. ابدا والله ما كانش فلوس، عندنا الروح ديال الكره اللعبة. والله ما كانش، الا كان شي واحد كيتخلص وما عارفينش حنا لا والو. المهم الدراري اللي عارف هذا لا ما كانش، وتقدر تخسر من جيبك، تقدر الا مثلا بغيتي تاكل من جيبك. هذا هو الدعم النفسي اللي كان عندنا. لا لعبنا هنا اول ماتش انا رسمي، لعبنا هنا وفي ال deuxième mi-temps ربحنا هذيك الساعة 1-0. والله ما عقلتش. لا ال terrain ما نقولش ما كاينش فين، ديما كان terrain عامر، والله ما كاين فين تجلس. ال terrain ديما كان والو، درجه ما فيش، درجه كلشي، ودرجة من في الاخر كنهضر معنا واحد الدري في سالينا، مشينا دوشنا مشينا للقهوة، قال لك واحد قال لك village خاوي ما يدورش فيه حتى واحد، درجه ان الحوان تسدوا. باغي ديك الساعة قلت لك الرغبة ديال كره القدم كانت واحد الرغبة شعبية كبيرة، الشعبية واحد الشغف في الكروي، لا بالنسبة للعابه ولا بالنسبة للجمهور الساكن ديال ولاد. دابا علاش يوسف اسمح لي، انا دابا علاش دابا مثلا الفرقة، حيت انا ديك الساعة عاشر champion. ولاد عب وحكايات تتوارثها الأجيال، تاريخ رياضي كبير، أبطال في كل مجال، هذه نوستالجيا الكرة العبوبية، أيام الجيل الذهبي العزيمة القوية، تضحيات كبيرة بدموع وبالفخر، تاريخ لازم يعرفه الصغير والكبير، تاريخنا فخرنا، تاريخنا فخرنا.